Pause beauté. Pause beauté. Salut salut، توا وقيت la pause beauté على IFM. الغبابر والوسخ والتعب و stress زاده يهلكوا ال peau متاعنا ويخليوها تكحال ويطلعوا les points noirs والحب وكل شيء. عندي ليكم ماسك ينظف la peau ويعمل un doux gommage يخليها تلمع. ايا ناخذوا شوية levure de bière، هايكا تتباع في les grandes surfaces، شوية حليب وعسل وياغورتا. نخلطوا مغرفه صغيرة levure de bière بمغرفه صغيرة حليب ونخليوها تطلع 30 دقيقة ولازمها في بلاصة سخونه. بعد نص ساعة نزيدوا عليها مغرفه كبيرة عسل وشطر ياغورتا، الشطر الاخر ناكلوه. نخلطوهم مليح توا ونعملوا بهم ماسك وجه ورقبه زاده، نخليوهم 10 دقائق هكاكا وتغسلوا وجهكم بالماء الدافي، ومن بعد زيدوا بقطنه تمسحوا وجوهكم بماء ورد. Alors خليكم ديما مزيانين وتحفونين مع la pause beauté على IFM. Pause beauté.